مشاهدينا الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. في هذا الدرس سنستعرض أهمية البحث عن الكنوز والدفائن، وأرجو أن ينال إعجابكم إن شاء الله. أبدأ حديثي اليوم بدراسة أصدرتها إحدى أكبر شركات استكشاف مناجم الذهب في العالم ومقرها الولايات المتحدة، والتي تتمتع بمصداقية في الأوساط العلمية. تشير الدراسة إلى أن الذهب المتداول في عصرنا الحالي والمقدر بنحو 40,000 طن يمثل ثلث الإجمالي الذي تم استخراجه عبر التاريخ، مما يعني أن كتلة الذهب المدفونة تحت الأرض تبلغ حوالي 120,000 طن. لكن أين توجد هذه الكميات الهائلة من الذهب؟ وكيف يمكن البحث عنها؟ سأتناول هذا الموضوع في سلسلة مقالات بعيدا عن الخرافات، وسأقدم موضوع الدفائن والكنوز بطريقة علمية مبسطة، مع توضيح طريقة عمل محترفي صيد الكنوز وكيفية الوصول إليها دون تعقيدات. أنواع الكنوز والدفائن. أولاً، الكنوز الكبيرة تشمل ما تم اكتشافه مثل كنوز الفراعنة وكنوز حمورابي، وأخيراً كنوز الإسكندر الأكبر. للأسف تم اكتشاف هذه الكنوز من قبل بعثات أجنبية، ولم نجد ولو معهد أبحاث عربي واحد قام بدراسة الموضوع. تقدر كمية الذهب المستخرجة من قبر الإسكندر الأكبر بأكثر من 17 طناً، بالإضافة إلى الأحجار الكريمة. ومن الكنوز التي لم تكتشف بعد نذكر كنوز الأيكا في بيرو، والكنوز الحميرية، والكنوز القرطاجية وغيرها. ثانياً، الدفائن. هي كنوز تدفن مع الميت، سواء كان ملكاً أو قائداً أو تاجراً ثرياً. تعد هذه المدافن غالباً مموهة وتحتوي على أفخاخ لحماية الكنوز. توجد أنواع مختلفة من المدافن، مثل التلال المدفنية والقبور الصخرية، وكلما كانت المدافن محمية بشكل جيد زادت قيمة الدفين الموجود بداخلها. ثالثاً، السراديب أو المغر، تستخدم للتخزين أو الدفن أو الاختباء أثناء الغزوات. تحتوي معظم هذه السراديب على دفائن وأفخاخ، حيث يسعى من يخفي الذهب إلى تمويه مكانه. تعتمد هذه الطرق على قربها من الجبال ومصادر المياه. رابعاً، كنوز الآلهة. هذه الكنوز، والتي غالباً ما تكون ذهبية، وفي حالات نادرة تكون أدوات برونزية كانت تستخدم لعبادة الآلهة التي اعتبرت مقدسة لدى الرومان. تم دفن هذه الأدوات في عهد الإمبراطور قسطنطين، الذي أصدر مرسوماً في عام 313 ميلادياً يجرم عبادة التماثيل ويدعو الناس لاعتناق المسيحية. قام الرومان بدفن آلهتهم في مقابر جماعية تضم من 4 إلى 6 آلهة، أو في مقابر فردية، وعادة ما تكون هذه القبور غير عميقة ولا تتجاوز المتر، كما تقع بالقرب من مصادر المياه. خامساً، المدخرات الشخصية. هذا النوع من الكنوز يعد من الأكثر شيوعاً، ويتكون من مدخرات الأسر، وغالباً ما يكون في شكل جرار ذهبية. كانت العملات البرونزية تستخدم في المعاملات اليومية، وكان استهلاك الأسرة الرومانية لمدة شهر يقدر بقطعة ذهبية. لذلك كان التجار والأفراد يستبدلون المدخرات البرونزية بقطع ذهبية عند الحاجة. بجانب معظم المنازل الرومانية كان هناك مكان مخصص لدفن المدخرات، حيث لم تكن هناك خدمات مصرفية في ذلك الزمن، مما جعل الناس يخبئون ثرواتهم بطرقهم الخاصة. تنتشر هذه الكنوز الصغيرة في معظم المواقع الأثرية، وغالبا ما توجد على عمق بسيط لا يتجاوز 50 سنتيمترا. الرموز التي نراها اليوم لم تكن كما هي قبل 3000 عام، حيث كانت تمثل بنايات وقصورا ومعابد تآكلت مع الزمن. سادسا، كنوز الخوف، وهي كنوز أخفاها أصحابها بسرعة عند إحساسهم بالخطر أو تعرضهم لقطاع طرق. وأغلب هذه الكنوز توجد تحت الأشجار المعمرة أو قريبة من شواطئ البحر وبجانب الطرق القديمة. وتعود هذه الكنوز لتجار وأصحاب قوافل تجارية تعرضوا لكمين فدفنوا ما يملكون وتم قتلهم. هناك نوع آخر من الكنوز، وهي كنوز الحروب، سواء كانت تركية أو رومانية أو ألمانية. وهذا النوع من الكنوز محكوم بخرائط توضع وقت الدفن، وتكون خرائط عسكرية رسمية. وفي الختام، أتمنى أن تكون هذه المعلومات مفيدة للجميع. نلتقي في موضوع جديد إن شاء الله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.